السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة على لي زاربر في لو موديول الغوريثميك ستركتور دو دوني. في ليكزامبل هذا راكم تشوفوا ان اكزامبل على لي زاربر. دونك هنا الاربر هذا واش فيه 4 نيفو نسميوهم نيفو 0 نيفو 1 نيفو 2 نيفو 3. يا اخي قلنا ان الاربر ماهوش لينيير ولا ستركتور تاعو ايرارشيك. دونك هذه هي الهيرارشي اللي هضرنا عليها. في النيفو 0 واش عندنا لا راسين ا. في النيفو 1 واش عندنا البي والسي والدي. في النيفو 2 عندنا الاو والاف والجي والاش والاي والجي والكا. وفي النيفو 3 عندنا ا لي ام. دونك هادو هما لي نيفو كي نرقبوهم نبداو بالزيرو. لو نيفو 1 الرقم تاعو 0 ولو نيفو 1 الرقم تاعو ان موان 1. جوست بار كونفونسيون يعني ماشي اوبليغاتوار. هذا خي قلنا لو بروميي نو في الاربر تاعنا نسميوه لو نو راسين. هذا هنا دي بار اكزومبل ولا سي ولا ستاندار عنده ان بريديسيسور ان بار. هذا لو بار تاعو ا ولي فيس تاعو هما جي و كا. بار اكزومبل لو نو اش لو بار تاعو هو سي ولي فيس تاعو هما ال والام ولي فرار تاعو هما الجي والاي. غي قلنا لي فرار هما لي نو اللي عندهم لو ميم بار. دونك هنا الاو والاف سي دي فرار، الجي والاش والاي سي دي فرار، الجي والكا سي دي فرار. داكور. الاي والجي ولا الاش والاف ماهمش دي فرار، ما عندهمش لو ميم بار. لو بار تاع الاش هو السي ولو بار تاع الاف هو البي. داكور. دونك شرحنا لا نوسيون دو لا راسين. لا راسين ما عندهاش بار، ما عندهاش بريديسيسور. شفنا لا نوسيون دو فرار. داكور. شفنا لا نوسيون دو بار ولا دو بريديسيسور. دوكا نشوفو لا نوسيون دو فاي. قلنا لي فاي هما لي نو لي يجيو في لو دارني نيفو وما عندهمش لي فيس. شكون هما لي نو اللي ما عندهمش لي فيس؟ هنايا عندنا الاو والاف والجي والال والام والاي والجي والكا. هادو كامل سي دي فاي. بريميرمون راهم في لو دارني نيفو. دوزيامون ما عندهمش دي فيس. داكور. فوالا. دونك هادو هما. هذه هي لا نوسيون دو نيفو راسين بار ولا بريديسيسور فرار وفاي. داكور. نزيد لكم حاجه واحده اخرى هي لا نوسيون دو سوز اربر. دونك هذا نقدروا نسميوه سوز اربر تاع الاربر الكبير. داكور. لو سوز اربر هذا واش فيه؟ لا راسين تاعو هي السي ولا راسين عندها لي فيس تاعها سي اش اي ولي فاي تاع هذا السوز اربر هما جي و ال و ام و اي. داكور. دونك هذا ستا سوز اربر بارابور ا الاربر الكبير. دوكا نشوفو كالكو définition. Le prédécesseur, s'il existe, s'appelle paire. Paire de C égale A, paire de L égale H. Paire de C égale A, paire de L, voilà, L égale H. Voilà, donc le prédécesseur qui existe, c'est le père. Le successeur, s'il existe, s'appelle fils. Donc le prédécesseur هو اللي يجي الفوق والسكسيسور هو اللي يجي لتحت كيما كي نهزو البي. البريديسيسور تاعو هو الا والسكسيسور تاعو هما الاو والاف. نسميهم ثاني لي فيس. كيما بار اكزومبل فيس دو ا ايغال بي سي دي. فيس دو ا وشي هما بي و سي و دي. وفيس دو اش هما ال اي ام. فيس دو اش ال اي ام. لو نو كي نا با دو بريديسيسور سابيل راسين. في اي اربر كي تهزو اي اربر راح يكون عندكم ان سول نو اللي ما عندوش بار، وهذاك لو سول نو اللي ما عندوش بار هو لا راسين تاع الاربر. لو نو كي نا با دو سكسيسور سابيل فاي كيما شفنا الاو والاف والال والام ايتترا. دونك لي نو كي نون با دو سكسيسور يعني لي سويفون سابيل لي فاي كيما شفنا. خي قلت لكم لي فاي هما او اف جي ال ام اي جي كا. دونك هادو هما لي فاي. هنا برك في لو كور نسينا الاي. داكور. الاي ثاني راهي داخله في لي فاي.
les descendants de C. Les descendants de C هما G H I L M. كي نقولوا descendants واش نقصدوا بهم؟ نقصدوا بهم لي فيس ولي فيس تاع لي فيس. كي نقولوا لي فيس واش نقصدوا بهم؟ نقصدوا بهم لي سكسيسور اللي يجيو ديريكتومون. لي فيس تاع سي واش هما الجي ولا اش والاي. تسمى لي فيس لي سكسيسور ديريكت. بصح كي نقولوا ديسوندون نقصدوا بهم لي سكسيسور ديريكت و انديريكت، يعني تاع الاولاد وولاد الاولاد كيما نقولوا بالدارجه. دونك لي فيس تاع سي، لي ديسوندون تاع سي هما الجي ولا اش والاي، و لي سويفون تاعهم ولا لي فيس تاعهم ثاني اللي هما ال ام. داكور. دونك هذا واش نقصدوا ديسوندون تاع ان. و لي زاسوندون هما لي بير كيما لي زاسوندون تاع الال. واش هما لي زاسوندون تاع الال؟ تسمى لي بير تاعو كامل، لي بريديسيسور تاعو كامل. لي زاسوندون تاع الال هما اش و سي و الا. دونك فرقوا ما بين كي نقولوا بريديسيسور و سكسيسور، وما بين كي نقولوا اسوندون و ديسوندون. كي نقولوا بير نقصدوا به واحد ولا بريديسيسور. كي نقولوا فيس نقصدوا بهم لي فيس ديريكت اللي جايين تحتو في النيفو اللي موراه. بصح كي نقولوا ديسوندون يعني نقصدوا كامل اللي خارجين منه، اللي جايين منه، لي فيس تاعو كامل، لي فيس ولي فيس تاع لي فيس. وكي نقولوا لي زاسوندون كيف نقصدوا لي بير كامل، تسمى البير والبير تاع البير ايتترا. داكور. دونك فوالا هادو هما لي تيرمينولوجي برينسيبو اللي نستعملوهم على لي زاربر.